السلام متتبعين الاوفياء، السلام مشاهدين الكرام، السلام الحباب والصحاب، الوليدات والبنيات اللي كيتابعوني. فيديو جديد، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة نتوما ووليداتكم والعائلة ديالكم. عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة وطول العمر. اليوم جيت غادي نشارك معكم واحد الحليوه حلوة ديال الزمان ديال الطفولة، بمكونات بسيطة وهي كذلك بطريقة بسيطة جدا. المكونات هما هادو، عندي 6 ديال البيضات، ها هما يا 6 البيضات كاملين بحجم متوسط، ماشي كبير هاد البيض هذا، 6 البيضات. عندي 2 كيسان ديال الزيت، هاد الحلوة بلا زبدة. هنا السكر، نتوما ديروا كاس ونص ولا كاس وربع، انا غادرت كاس الا ربع لحقاش كاين عندي ال confiture. هنايا 2 معالق كبار ديال المربى ديال انا درت ديال المشماش، وعندي قشور ديال البرتقاله محكوكين، ها هما يا. مكونات بسيطة جدا. عندي 2 خمارات اكياس ديال خميره الحلويات، و2 اكياس ديال نكهة الفانيلا، وهنا عندي كيلو ديال الدقيق. هنا عندي كيلو ديال الدقيق غادي ندير منه الحلوة، واللي شاط غادي نعبرو ونقول لكم شحال هزت ليا بالضبط. المهم الدقيق راه من الدقيق الممتاز ديال الحلويات. يلا نبداو بسم الله، وقبيصه الملحة ما نساوهاش بطبيعة الحال. يلا بسم الله نبداو. غادي ندير هذا البيض هذا، 6 البيضات. هاد المكونات هادو هما القاعدة ديال الحلوة اللي كانت زمان، اللي كنا كنديرو غريبة والفقاس. المهم الفقاس فيه مكونات زايدين. المهم بالنسبة للبيض والزيت والسكر، هي هذه القاعدة اللي كانت والدينا كيصاوبوا بها الحلوة. المهم غادي نطرب هاد البيض هذا بهاد الفويه هادي، نزيد عليه السكر. الا كنتو باقي ما شاركتوش في القناة تفضلوا شاركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديال القناة ديالي. وكنرحب باللي تزادوا معايا في القناة، مرحبا بكم والف مرحبا. والقدام نتوما راه الدار داركم، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. شكرا اللي كيعطيني من وقته وكيشاهد القناة ديالي. شكرا للمتتبعين الزوينين الشباب اللي كيتابعوني، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. خليوا لي التعاليق، ما كتخليوش التعاليق، وديروا لي like، الله يجازيكم بخير الفيديو، وبارطاجيو كذلك الفيديوهات باش القناة ديالي تطلع، الله يجازيكم بخير. غادي نزيد هاد الزيت هذا، غنزيد عندي 2 كيسان ديال الزيت. كنا كنصوبوا زمان غير بالحلوه غير بالزيت، غريبة اللي كنا كنديروا بكري، كنا كنديروا غريبة غير بالزيت، ما كنا كنديروا لا زبدة لا والو. حقاش الزيت كيعطي واحد الهشاشه للحلوه. هانتوما هذاك الزيت راه دخل في البيض، شفتوا مبقاش كيبان من الفوق. غادي نزيد هاد قشور ديال البرتقال. هاد البرتقال انا اختاريت باش نكهها بهادو بقشور ديال البرتقال، نتوما نكهوا باش ما بغيتو، قشور ديال الحامض، و انا درت غير البرتقال. النكهة ديال البرتقال حتى هي زيدوها الا بغيتو تزيدوها، اولا النكهة ديال الحامض ديال الليمون الحامض. ندير هاد la vanille هادو جوج، حتى la vanille راه حلو حتى هو. نتوما ديروا كاس ونص الا بغيتو حلوة، بغيتوها حلاوة هي هذيك، ديروا كاس ديال السكر. المهم انايا ما كنبغيش السكر بزاف، كنديرها شوية ناقصه من السكر. صافي خلطت هاد المكونات كلهم. دابا غنبدا نزيد في الدقيق. الدقيق راه معبور كيلو عندي هنايا، داكشي اللي غادي يشط هو اللي غادي نعبر باش غنقول لكم شحال هزت ليا بالضبط. الحلوة هي هذه، ها هي راه رطبه رطبه رطبه، بحال باغا تلصق شوية في اليدين. ما ديروش الحلوة قاصحة باش ما تجيكمش، ما ديروهاش ناشفة بزاف باش ما تجيكمش قاصحة. البنات بالنسبة للدقيق اللي شاط ليا 170 غرام اللي شاط ليا، اذا هزات 830 غرام اللي هزات ديال الدقيق، 830 غرام اللي هزات ديال الدقيق. وليت نغطيها باش ما تنشفش ليا العجينة. غادي نشوف نبدا نكور. انا كنبغي الحلوة كبيرة، دائما كندير الحلوة كبيرة. هاد les galettes بالاخص، هاد les galettes هادو خصهم يكونوا كبار، كيكونوا صغيورين ما كيجيوش كتبان فيهم لا زواقه لا والو. نتوما الا بغيتو تعبروا الحلوة عبروها. صافي انا كورت هنايا جوج لاطات، سخنت الفران شي 10 دقائق. دابا درت واحد المعلقة ديال نسكافيه، ديال قهوة سريعة الذوبان، شوية الخل راكم عرفتوه مع البيض ضروري باش تطلق، وعاد ندير البيضة باش ما تبقاش محبة. غندير الصفر ديال صفار البيض. بسم الله. كتبان قهويه مزيان، غتجيني محمرة. بالنسبة للقهوة سريعة الذوبان درت معلقه صغيرة ممسوحة هي اللي درت. الفران مشعل مسخن، انا مشعل مسخن على 200 درجه. انا هاد الفران ديالي خصو 200 درجه. شعاد الحلوة كتجي منفوخه من الفوق ومن التحت، الفران شاعل من الفوق ومن التحت، ماشي غير زعما غير من التحت، فوق والتحت. غندير ليها واحد الشريطات بحال هكا، تجيني يجو فيها هاد الزويوقات هادو، مسحوف هكا في كلينكس. هذا ورق ديال المطبخ، papier سميتو papier cuisine. كانت هذه اللي فيها البيض، كنا غير البيض، وكنا كنديروا زلافه ديال السكر وزلافه ديال الزيت، 6 البيضات صافي، واللي هزت لينا ديال الدقيق. المهم صافي انا غادي ندخل هذه الفران. هانتوما بالنسبة الا ما عندكمش هاد ورق الطهي، هاد papier cuisson، ديروا غير الدقيق في اللاطه فقط، غير الدقيق ما تدهنوها ما والو. عرفتي الحلوة ما كتلصقش نهائيا. هاد اللاطه هادي درت فيها الجنجلان الابيض، ها هو. كنسحب راسي كنصور وانا ما كنصورش، درت كاع play وبديت تنهضر وتنصايب. ماشي ضروري يكون هاد الجنجلان الابيض، حتى الجنجلان الاخر زوين بطبيعة الحال. انا دابا هذا عندي درتو صافي. هانتوما ها هي الحلوة، انا درت الاخرى لتحت بحال هكا في الرف، هكا مهزوزة شوية مهزوزة من القاع التحتاني، شفتوها صافي. بقى لها غير شوية ونحيدها، تتحمر من الفوق مزيان. شتي راه تشقات فرقعات. شفتو كي جات؟ غادي تشوفوا الاخرى اللي فيها الجنجلان عاود كي غتجي. هذه simple ما فيها، ما درت فيهاش الجنجلان، يلا حطيتها غير دابا سخونة، باقا سخونة.